اهلا اهلا. تحبي ديري الروز ما ينجح لك؟ تبعيني نوري لك روز بدجاج محمر تحفة. وكملي لي يا العزيزة تاعي la vidéo للاخر، parce que على بالي بلي راكي رايحة تكمليها للاخر باش تشوفيني كيف طيبت هذا الروز ب la sauce وكيف حمرت هذاك الدجاج اللي جا محمر الله الله عليه، تحلفي تقولي تاع برا. كما راكم تشوفوا عندي اطراف الدجاج واش ندير فيه؟ عندي الروز هذا راني مشلاتو وحطيته بجيه، الدجاج توابل الدجاج، فلفل احمر، فلفل كحل، كمون، راس حانوت، زنجبيل، قزبر، سكرفشت شوية توم، الرند، وسكرفشت شوية قارص، الزيت bien sûr، والملح راني ملحتهم كيما راكي تشوفي. راني ملحة الفخيدات تاوعي، نديرهم في هاد ال sachet. اللي ما عندهاش هاد ال sachet ما ديرش، ديرهم على روحها في plat ولا كاش حاجة. نشد التوابل تاوعي كامل نديرهم اللي راني قلتهم لك، نزيد ندير بصله ورند وال zeste تاع القارص، ونزيد نشد طوماطيش مصبره مع شوية ماء وسكرفشت فيها تاني التوم لداخل، ندخلهم كامل، نزيد نص كاس تاع ماء ونحركهم كامل. وبعد ما نكون درت الفرن يسخن ندخلهم للفرن. الزيت هذه bien sûr ما رايحش ينشف من la sauce تاعو، au contraire راح يطلق la sauce تاعو بنينه متبله تاع الدجاج. ومن بعد نقول لكم واش نديرو بيها. كما راكي تشوفي déjà راني حضرت هذا مكعب دجاج جومبو، اختياري، اللي تحب ما ديروش ما ديروش. حركي مليح وخليها ترتاح في واحد نص ساعة ولا ساعة. هنا la sauce سكرفشت بصله، طوماطيش حب عادي، سنينات توم، قطعت دي زروديه والجلبانه تاني، التوابل فلفل الكحل، الكمون، فلفل الاحمر، واللي تحب تزيد الكركم تزيد، الرند. قليت بشوية زيت حتى تبان لي مليح هذاك الاخر، ومرقت غير بشوية، ما حاش نستحق بزاف، لازم نتحصل على une sauce خاثره. هاو الدجاج تاعي الله الله طاب، ما زدتلو لا ملح حتى حاجة. وهاد la sauce نعاود نرميها في la sauce اللي كنت حضرتها مع الاول. الروز تاعي غليته بزيت وشوية ملح، ما خليتوش يتحرحر bien sûr، قطرته، درت له مغرفه تاع la margarine وزربعته مليح باش ما يتعجلني. شوفوا كيفاه مزربع، و la sauce هذيك بنينه تشهي، شهيتك في الجنة. قبل ما نقول لك بصحتك، كليكي لي على هذاك القليب وديري لي abonner وخلي لي تعليق شباب، وحفظي la vidéo بالك تحبي كاش نهار ترجعي ليها تصيبيها. شوفي هذا الدجاج كيفاش تحمر لي الله الله بنين. هاوليك درت شوية la sauce من الفوق، ومن بعد اللي يحب يزيد على حساب افراد العائلة.